لو بو مشاري يسوق حصن جاي لا تبات من دونه ولا بغى تعدى ولي وصلت من ديار انت عايب تلقى الشحم عنده ويضحك محياه ما هو من اللي يكهرون الطلاي ولا هو من اللي يتقي عندنا يا وقل له ترى الدنيا ما فيها غرايب واللي بطاها الجد ولا ابن طاه سنه من العشرين والراس شايب يا هيلتي يا فكرتي وش طريا اسمع واشوف ولا عرفت السبايب وراه من قوة تحطم من اقصاه والصبر والصابح حكيم الوهايب الواحد اللي كل ابونا برجواه وكثرة توجد ما يسد النوايب والموت ما يبدي على الناس شكواه يا قلط ويا خطيب والله غصايب مدبره ربه ويمشي ممشاه وخير مما اقول من كان تايب الله يقبلها توب ثم مصلى. هذه قصيده ردا على قصيده للشاعر عايض عويض الشوف. يا مرحبا عداد وبل السحايب اللي من المنشأ هبوب تقفاه وحي الله المرسول والفالة طايب والطيب يا جنانا وحنا جنيناه ويراك باللي ما تعرفه الجنايب عن الحوار وعن جملها معفاه لك الربوها بل محصوى الكرايب حتى تشيل بيوت بدونه امطواه لعرضت في السوق ضمن الجلايب ولجابها التاجر بشيكه ومخباح حمرة نعمانية وصيلة حسايب من جيش ابن مكتوم تاخذ حلاياه معربة من جيش قوم عرايب اصايل اول جيشهم تنتج تلاف فجة نحر والجنب يزهى الخبايب وركز الاذاني موخر الراس تزها خفافها تلعب بعضها لعايب لعب المحال اللي افردت جذب ترشاه لروحت تسبق سريع الندايب دار تصبح به ودار انت مسات تلفي على عودن معرب نسايب جده لبوه تورث المجد يمناه مورثه من راس شايب شايب وتسلسلت من جد جده لياباه والطيب يذكر لو رعيه غايب ولولا فعوله ما يحصل مسماه ومني لابو تركي تساق المطايب بالعود الازرق والبيوت المنقاه وياخذ علومي من صدور الرحايب مضمونها نبذة سواله وجبناه عن شيبنا اللي فيه شاف العجايب والشيب سر في الضماير كتمناه ما هو بحب اللي تكد الذوايب وله فراق ديار حين عشقناه ولا حب مال ولا شقاوة كسايب واللي كتب من رزقنا ما كرهناه لا شك وسط الصدر نار اللهايب تشعم بهم من شيب العمر وبلاد تشعم كما نارا عليها حضايب نار بدوي شبها في معشاه عنكم تخفيها الضروع الحدايب وليه تبينها الأمورة المخفاه وقت نصدوفه مدركات وعطايب وتدقيل ما يكتب على العبد مخطاه واللي يكتبها الله مقدر وصايب ومنه إليها العبد يرفع بشكواه والله حلل الأمورة الصعايب اللي ذرى خلقه بهالكون وحصاه واختامها حييت والفال طايب بيتنا من بيوت القصيدة كتابنا عبد الله عواض الشوف.